هل سبق لك أن فكرت في سر بسيط يمكن أن يغير صحتك للأفضل؟ سر موجود في مطبخك الآن، وهو ليس سوى القرنفل. نعم، هذه البراعم الصغيرة ذات الرائحة العطرية القوية تخفي بداخلها كنزا من الفوائد الصحية، خاصة عند تناولها قبل النوم. في هذا الفيديو سنكشف لكم عن الأسرار المذهلة للقرنفل، ولماذا يجب أن يصبح جزءا من روتينكم الليلي. استعدوا لرحلة مدهشة ستغير نظرتكم لهذه التوابل إلى الأبد. لنتحدث أولا عن النوم. كم منا يعاني من الأرق أو يتقلب في فراشه لساعات طويلة؟ النوم الجيد هو أساس الصحة، وهنا يأتي دور القرنفل. يحتوي القرنفل على مركبات طبيعية تساعد على تهدئة الجهاز العصبي وتقليل التوتر والقلق. كوب دافئ من شاي القرنفل قبل النوم يمكن أن يكون بمثابة مهدئ لطيف، يساعد جسمك وعقلك على الاسترخاء والدخول في نوم عميق ومريح. تخيل أن تستيقظ في الصباح وأنت تشعر بالانتعاش والطاقة بدلا من التعب والإرهاق. هذا التأثير وحده يستحق التجربة. ولكن فوائد القرنفل لا تتوقف عند تحسين النوم. هل تعلم أن القرنفل يعتبر من أقوى مضادات الأكسدة الطبيعية؟ إنه يتفوق حتى على الكثير من الفواكه والخضروات. هذه المضادات تحارب الجذور الحرة في الجسم، وهي جزيئات ضارة تسبب تلف الخلايا وتسرع الشيخوخة وتزيد من خطر الإصابة بالأمراض المزمنة. بتناول القرنفل بانتظام فأنت تبني درعا واقيا لجسمك من الداخل، مما يعزز مناعتك ويحافظ على شباب خلاياك. إنه أشبه بجرعة يومية من الشباب والحيوية. ننتقل الآن إلى الجهاز الهضمي، وهو محور أساسي لصحتنا العامة. إذا كنت تعاني من الانتفاخ، الغازات، عسر الهضم، أو حتى آلام المعدة، فالقرنفل هو صديقك المفضل. يساعد القرنفل على تحفيز إنتاج الإنزيمات الهاضمة، مما يسهل عملية الهضم ويمنع الشعور بالثقل بعد تناول وجبة العشاء. كما أن له خصائص مضادة للبكتيريا تساعد في القضاء على الميكروبات الضارة في الأمعاء، مما يعزز صحة الجهاز الهضمي ويمنع مشاكل مثل الإمساك. تناول حبتين من القرنفل ومضغهما ببطء قبل النوم يمكن أن يحدث فرقا كبيرا في راحتك طوال الليل وفي اليوم التالي. وماذا عن صحة الفم والأسنان؟ منذ القدم استخدم القرنفل كمسكن طبيعي لآلام الأسنان، وذلك بفضل مركب الأوجينول الذي له تأثير مخدر ومضاد للالتهابات. مضغ حبة قرنفل قبل النوم لا يساعد فقط في تخفيف أي ألم قد تشعر به، بل يعمل أيضا على تطهير الفم والقضاء على البكتيريا المسببة لرائحة الفم الكريهة عند الاستيقاظ. استيقظ بنفس منعش وشعور بالنظافة بفضل هذه الحيلة البسيطة. ولمرضى السكري أو أولئك الذين يسعون للحفاظ على مستويات سكر الدم لديهم، يحمل القرنفل أخبارا سارة. أظهرت الدراسات أن المركبات الموجودة في القرنفل يمكن أن تساعد في تحسين حساسية الأنسولين وتنظيم مستويات الجلوكوز في الدم. بالطبع هذا لا يعني أنه بديل للأدوية، ولكنه يمكن أن يكون إضافة غذائية داعمة ممتازة لنمط حياة صحي ومتوازن. استشارة الطبيب دائما فكرة جيدة قبل إجراء أي تغييرات. دعونا لا ننسى دوره في تعزيز صحة الكبد. الكبد هو مصنع التصفية في الجسم، والقرنفل يساعده على أداء وظيفته بكفاءة. المركبات النشطة في القرنفل تساعد في حماية الكبد من التلف وتقليل الإجهاد التأكسدي، مما يعزز قدرته على إزالة السموم من الجسم. تناول القرنفل ليلا يمنح الكبد دفعة قوية للقيام بعمليات التنظيف والتجديد أثناء نومك. والآن السؤال المهم: كيف يمكنك دمج القرنفل في روتينك الليلي؟ هناك عدة طرق سهلة وممتعة. الطريقة الأبسط هي مضغ حبتين من القرنفل جيدا قبل الذهاب إلى الفراش، ثم شرب كوبا من الماء الدافئ. إذا وجدت طعمه قويا جدا يمكنك تحضير شاي القرنفل. ببساطة أضف 3-4 حبات من القرنفل إلى كوب من الماء المغلي، واتركه منقوعا لمدة 15 دقائق، ثم قم بتصفيته وشربه وهو دافئ. يمكنك إضافة قليل من العسل أو شريحة ليمون لتحسين النكهة. طريقة أخرى هي طحن القرنفل وإضافة رشة صغيرة منه إلى كوب من الحليب الدافئ. اختر الطريقة التي تناسبك واستمتع بالفوائد. من المهم أن نتذكر مبدأ الاعتدال. القرنفل قوي جدا، لذا لا داعي للإفراط في تناوله. 2-4 حبات في اليوم تعتبر كمية كافية وآمنة لمعظم الناس، كما هو الحال مع أي مكمل طبيعي. إذا كنت حاملا أو مرضعة أو تتناولين أدوية معينة، خاصة مميعات الدم،
فمن الأفضل استشارة طبيبك أولا. في الختام، القرنفل ليس مجرد نكهة للطعام، بل هو صيدلية طبيعية صغيرة مليئة بالفوائد المذهلة، من تحسين النوم وتقوية المناعة إلى دعم الهضم وصحة الفم والكبد. يستحق هذا الكنز الصغير مكانا في روتينك الصحي اليومي، وخاصة قبل النوم. جربه الليلة ولاحظ الفرق بنفسك. شكرا جزيلا على مشاهدتكم. إذا وجدتم هذه المعلومات مفيدة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أحبائكم ليستفيد الجميع. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد ومفيد. نتمنى لكم ليالي هانئة ونوما عميقا. إلى اللقاء في فيديو قادم.